السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة لجميع متابعينا الكرام ولكل من التحق بنا مؤخرا. إذا متابعينا الكرام، مجددا مع احد الكراكيز ديال النظام الجزائري الفقروني الكرغولي، احد الابواق ديال هذا النظام العاجز الفاشل اليائس، هذا اللي سميتو بن سديره، هذا الجزائري هذا اللي سميتو بن سديره اللي كاين في لندن. انا في غالب الاحيان ما كنبغيش نعلق على هذا خونا هذا لانه اصلا تافه، والاشياء اللي كيقولها تافهة جدا ولا يصدقها الا المبردعين ديال البوصبعيين، الا المستحمرين من الجزائريين. ما كاينش شي حد عنده عقل كيخدم العقل ديالو غادي يصدق هاد الخرافات اللي كيقول هاد خونا هذا. ولكن على كل، بما انني اعلم انه كيدخل القناة ديالي وشحال من مرة خدا يعني الفيديوهات ديالي والتصريحات ديالي وحاول ينشرها خارج السياق ديالها ولكن ما نجحش، غادي نرد على هذا الفيديو لان هذا الفيديو مهم جدا. كما قلت لكم متابعينا الكرام يوم امس، على ان النظام الجزائري والابواق الاعلامية ديالو كيحاولوا يشوهوا تلك الصورة الرائعة ديال امهات لاعبي المنتخب الوطني المغربي مع جلاله الملك محمد السادس، تلك الصورة التي تبين الثقافة المغربية، التي تبين الحضاره، الامة المغربية كيفاش تربات، الملك مع اللاعبين مع الامهات ديالهم، تلك الامهات اللي حاول الاعلام، بعض قنوات الاعلام الغربي، على انهم يشوهوا تلك الصورة الرائعة ديال احتفال اللاعبين المغاربة مع الامهات ديالهم. وهنا نرى كيف ان الاعلام الجزائري والابواق الاعلامية ديالو كيساندوا مثل هاد يعني الحملات الدعائية ضد الثقافة والامه المغربية والمقدسات ديالو والتاريخ ديالو والحضارة ديالو. على كل، ما نطولوش في الهضره، غادي نمشيو لهذا المبردع هذا اللي سميتو بن سديره، لان هذا المكلخ، هذا الجاهل، وغادي تسمحوني على هذه المصطلحات لانه فعلا مكلخ، مشى نشر احد الفيديوهات وكيقول على ان هادو ماشي الامهات ديال اللاعبين. دابا شوفوا معايا كيف يتم استحمار الجزائريين، ومع الاسف غالبية من الجزائريين كيصدقوا مثل هاد التصريحات المضحكه، هاد الكوميديا، هاد الغباء، هاد الاستحمار. قال لك اسيدي بان هادو ماشي امهات اللاعبين، وانما هادو اميرات عايشين في القصر الملكي من اقارب الملك محمد السادس، والملك محمد السادس جابهم باش يتصوروا مع اللاعبين. دابا شوفوا معايا التبرديع كيفاش داير، شوفوا معايا العقلية المسخه كيفاش داير، شوفوا معايا ما فهمش انا كيفاش بغيت. لا حول ولا قوة الا بالله. المهم غادي نخليكم تستمعوا لهذا المقطع الصوتي من الفيديو ديالو، ما غاديش ندير الفيديو كامل. تبون لما استقبل الفريق الوطني استقبل وحده، ما جاب لا مرتو لا بنتو لا اختو لا ابنو لا خالته. رئيس الجمهورية جاي وحده، الفريق الوطني متصور معاه شغل ولاده ولا خاوته، عادي جدا. في المغرب لا، الاميرات كلهم ومعاهم شوية مش عارف لا كاين امراء ولا ما كاش، ومعاهم الفريق. هذا كاع لا لا خيره، لا لا مسعوده، لا لا فتيحه، لا لا الزهره، لا لا مباركه، لا لا تركيا، لا لا هذه دايرة النقاب عجبتني هذه. وشكون لا لا هذه؟ لا لا ما تكون غير لا لا الزهريه بالكش. هذه لا لا فرحوح، هذه لا لا خوخي، هذه لا لا الزنجاري، هذه لا لا الزرقاء، هذه لا لا البيضاء، هذه لا لا مبخوته. المهم هذو كاع لا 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 لا، هما يسموا لا لا يا اخي، لا لا سلمى ولا لا كذا ولا لا كذا، لا لا قاعدين جايب لنا لا لا قاعدين جايين يشاركوا.